البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ لاباس؟ امور مزيانه؟ انا غندير بحال هكا باش الضو ما هذاش ما يجينيش في هذيك ديال الكاميرا باش نبان. المهم البنات، بغيت نقول لكم شكرا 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 بزاف. اقسم بالله على العظيم ما تصوروش الاحساس ديالي، داك ال commentaire اللي قريت واللي شفت، فرحتوني بزاف. الله يفرحكم، الله يفرحكم يا ربي. والله حتى فرحت بزاف. تخيلوا معايا البنات، كنعس وكنتفكر داك les commentaires، كنقول او ما تصورتش، والله ما تصور داك الكومونتيرات بحال هكاك، انكم تكومونتيو ليا بحال هكاك. ما عنديش حتى شي كلمة كيفاش نعبر، ماشي بالضليله باش ما تجينيش هادشي. ما عنديش الكلمات البنات باش كيفاش نعبر على ديك الكومونتيرات. اقسم بالله وحق الله. ديري هادي انتم البنات، تقول لكم كنهضر باش تقول لي انا فرحانه، انا فرحانة على ديك ال commentaire. والله العظيم الا فرحانة ديال بصح، اقسم بالله. ما عنديش الكلمات باش نهضر صراحه، والله ما عندي كلمات باش نقول، ما عنديش. جاوني بزاف الكومونتيرات، قالوا لي عارفين على راسك، قالوا لي قول حطينا فيديو كيفاش تعرفتي انت وراجلك. المهم بزاف صراحة ما يمكنليش نتفكر كل شيء. وطلبوني الفيديوهات كل نهار. صراحة انا عارفه راسي مقصره، ما كنديرش فيديوهات بزاف حيت شوية الظروف ما مزيراني مع ولادي وهذا، باقي ولدي صغير وهذا، وشي ظروف هذا. المهم بلا ما ندخل في المواضيع، بلا ما ندخل بزاف. المهم البنات، لقيت واحد ال commentaire، قلت علاش لا نديرو. قالت لي واحد الاخت، الا كتشوفيني انتي الا كنتي كتشوفيني، قلتي لي قولي المواقف اللي طرات لك اول مرة غادي تجي لايطاليا. ومواقف هما غير باش ندير واحد الكلب يشوف فيا البنات، والله حتى خفت منه. عرفتي خنزر فيه واحد الخنزره، واحد الخنزره، كنضحك من الجد والحس. انا حيت انا في outlet هنايا، انا كنجي outlet كنتمشى فيه، ما كانش حتى شي حاجة اختي، كلشي غالي. بياسه ما نعرف ما بزاف عليا، ما نقدرش نشري داك صراحه، غير يكون عندي الفلوس ما نقدرش نشري داكشي. المهم بلا ما نبقى ندوز من الموضوع للموضوع. المهم تلفت صراحه، والله حتى تلفت، حيت ملي كانت هضرتكم زوينة وهذه والله حتى زوينات وحق الله حتى غزالات. المهم البنات، قلت لكم، قلت المواضيع كيفاش المواقف اللي طراو لي من جيت، يلاه جيت لايطاليا. نعاود لكم مواقف، نعاود لكم اول موقف طرا لي من جيت لايطاليا. ناري خايبة بزاف حتى المعاوده. اول موقف غيطرا ليا كنت يلاه جيت، اش غنقول لكم، نقول لكم 4 ايام، نخلي بها سيمانه حيت ما عارفاش بالضبط شحال د الوقت انني جيت ديك شنو طرا لي داك ال plan. المهم ما فاتش سيمانه وماشي حتى السيمانة كاع، المهم شوية قل، المهم حيت ما عقلش ما نقدرش نقول بالضبط. مشيت البنات، كان فايق راجلي في الصباح، ديك الساعة عندي ولدي الاول باقي ما هذاش، كنت يلاه جيت لايطاليا. مشيت، هزيت، كان راجلي فاق الصباح عفوا، وقال لي راجلي المهم درت لومليط والبيض وداك التخربيق الفور ديالنا البلدي المغربي. مشيت قلت لي، قال لي ما كاينش الخبز، قلت له لا نمشي نجيبو، قال لي عافاك، قلت لي مشي ماشي مشكل، لا انا راه من داك النوع اللي ما اللي زعما ما كيستسلمش الحوايج، واخا ما عارفاش كنتسنطح. مشيت عطاني، المهم خديت معايا 8 اورو، هي 80 درهم non باش نبان هكا مزيان. كنت 80 اورو، 80 درهم هي 8 اورو. مشيت نقولوا بحال شكل المرجان، هو غير صغيور بحال شكل كارفور صغيور وهذا. مشيت من البنات اللي عارفين في ايطاليا في جيغانتي. مشيت بحال هكايا، دخلت كنقلب على الخبز ويبان لي بحال الشكل ديال الفران لداخل. دخلت بحال هكا وما عارفه شنو منين نبدا ليها، كنقلب على الباكيطات اللي مولفين ولا الخبزات ما كاينينش. مشيت بحال هكا ويبان لي واحد الخبزة هكا كبيرة هكايا، وديال الزرع باين فيه زوين، هو اللي جاني في عينيا زويون وبان لي فيه زعما بنين، يقدر يكون بنين. مشيت بحال هكا وانا نقول لها بحال هكا، ما قلت لها حتى شي كلمة، قلت لها بحال هكا هذا، وانا ما عارفه حتى شي كلمة، حدي عارفه ciao aspetta، aspetta هي تسناي. مشيت بحال هكا، المهم عبرات لي داك الخبز بالعبار، عبرات لي داك الخبز ومشاو الكلاخ حيت ما مولفاش، دارت لي الثمن ديالو اللور، داك ال ticket اللي كيدوزو في الماكينة ديال la caisse، وانا ما شفتش داك الثمن. مشيت la caisse والصف من مورايا ما نعاودش ليكم، عرفتي شفتو بونكو شفت بحال هكا وهي تحل وما عارفاش شنو النوامر، كنقول لكم يلاه جاية لايطاليا ما عارفاش النوامر بالطليانيه. تقول لي طيب لا 9 اورو شي حاجة بحال هكا. وانا شنو كتقول لي 9 اورو، كندير بحال هكا وانا ما عرفتش شحال قالت لي. كنحاول نشوف شحال مكتوبة تماك في ديك اللعيبة اللي كتبان فيها الفلوس، كندير بحال هكا، وتقول لي زعما عطيني نشوف. سبحان الله العظيم، واخا ما كتفهميش اللغة ولكن كتفهمي بديك الحركات، حيت هما حتى الطاليان تيهضروا بالحركات. درت لي بحال هكا، قالت لي non، خصك مازال زعما. وانا ندير بحال هكا، درت بحال هكا والناس واقفين، قلت لها aspetta، انا جايه. تجا اقسم بالله aspetta، انا جايه. درت فيها بحال هكا او كيفاش ما فهمتنيش. عرفتي شنو هي ديك كلمة بطليانيه ومشلضه بالعربيه؟ هي اللي درت انايا. المهم جاب الله فهمتني. قلت لها، درت لها بحال هكا زعما، قلت لها غنمشي وغنجي، وفهمتني ديك القضية بحال هكا. جاب الله فهمتني ديك القضية ديال بحال هكا زعما غنمشي وغادي نجي. مشيت كنجري وكنت لابسه جلابه وغادا كنجري كنجري، وجاب كان قريب لينا داك غير حدانا، غير هو باش تمشي عندهم لداخل كتمشي واحد شويه. المهم غادا كنجري وكنعيط راجلي، كنقول لها سير رمي الفلوس. كنقول لها ويلي 8 اورو ما تقدكش الخبز، راه غتقدك وتفوت لي. تنقول لها غير رمي تنجي ونعاود لك، غير رمي. مشيت ونخلص داك الفلوس، ويقول لي راجلي، قال لي اوي لا خبز ب9 الاورو. شنو هي خبز ب9 الاورو؟ قد هكا هو هذاك الخبز غير ديال العبار، تيعبروه هو تيوزن، واخا هو فيه غير الباب لداخل ولكن تيوزن. ولكن صراحة داك الخبز زوين، واخا ترزينا في 9 الاورو، زوين بنين، حيت كان فيه بزاف، ماشي integrale اللي هو ديال الزرع، اللي هو فيه غير زرع، داكشي مخلط ما عرفتوش. هذا اول plan غيطرى ليا هنايا في الطاليان، واللي عمر غيتنسى لي ليوم الدين، ما غيتنساش ليا. الموقف الوحيد اللي انا يعني نقدر نقول لكم طرا ليا، يعني اكثر موقف اللي ما يقدرش يتنسى ليا، هو هذا اللي عاودت لكم هذا. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي كيفاش علمتي اللغة الطليانيه، البنات انا ما علمتش اللغة الطليانيه، انا ما كنهضرهاش مزيان، انا كنتسنطح، انا كنتسنطح، انا كلمة صحيحه 10 غالطه. نقول لكم انا دابا عامين ونص انا في ايطاليا. عام الاول جيت باقي جديد عليا كل شيء، ما كنعرف حد، ما كنعرف فين نمشي، ما كنعرف فين ندخل. حدي كنمشي لل parco فين كيلعبوا الدراري الصغار، تندي ولدي تنجي، ما تمشي حتى شي بلاصه، ولا نمشي نتقدى بوحدي، خلاص الثمن تيبانوا لك، راك عارف بحال كنمشي للمرجان. وليت كندير داير application في التليفون، بحال تيقريوك الحروف، تيقريوك النوامر، تيقريوك الالوان وكيفاش تنطقي الطليانيه، كل حرف كيفاش كتنطق. داكشي كنديرو مراسي في الدار في التليفون بوحدي. هذا من جهه. وقلت لكم بقيت كنخرج بوحدي. وهذا والعام الثاني حملت فيه، وانا حملتي شوية صعيبة وكان عندي ولدي صغير، وهذا حملتي كتجيني لحم صعيب وداك التخربيق، ما كنتش كنخرج. دي كنمشي مع راجلي، هو اللي تيترجم لي هو كلشي. انا غادا بحال فمي بحال البهله، ماشي بحال بهله ديال بصح، اقسم بالله كنمشي حال فمي يعني ديما حتى ديك القضية نحاول نشوف زعما باش نفهم، لا، حيت vraiment كنت مع جاني الحماله بالسكر، كنت من هي مع راسي، ما نتحملش ان جاب السكر وكنحمق حاجة السقاطه، ما نقدر شي حاجة الشكلاط وهذا، كنت كنبكي البنات على ود الشكلاط اقسم بالله. وصافي ما كنتش كنتعلم. وهذا ومع العلم انا دخلت المدرسة وطحت في واحد المعلمة، يا ناري ديك المعلمة ديالنا. مريضه. ناري كتهضر بالزربه، كتقولها ما فهمتش، كتقول لك boh، درتها لك شهر انتيا، كدير لك boh وتخليك انت تقلبي في التليفون ترجمي. علاش انت استاذه؟ المهم ضيعت عندها العام غير هكاك. نجحت من خديت منها غير ديك A due اللي خديت A due، صافي هذاك هو اللي ربحت منها. هي اللي كتوريك تجاوب داك التخربيق. امتى بديت كنتسنطح ونهضر؟ صافي قررت انني نبقى نتسنطح هو نهار طلعت لولدي السخانه 40.1، ماشي 41، 40.1. طلعت لي السخانه بالضبط مع 4 ديال الصباح. كنت ديك الساعة ولدي باقي صغير الثاني، كنت ديك الساعة ولدت، صافي بلا ما نفكر بلا ما نحس، حيت كان راجلي vraiment كان عيان جاب الخدمة وصافي، حتى باش نقول راجلي ديه للسبيطار ما نفكرتش، مشيت هزيت ولدي مشيت للسبيطار. تلقيت راسي تنسلك راسي، تلقيت راسي تنسلك، ما محتاجاش. مشيت لقيت راسي كنهضر مزيان، ماشي كنهضر مزيان وانما كنمسلكه راسي، يعني بداك الخوف على ولدي وبداك انني خايفة شي فاهمه شي ما فاهماش. وكنحب وشنو اللي زوينة هنايا، وملي كتقول لهم ما فاهماش تيحاولوا. تيحاولوا يهضروا معاك بالاشارات، تيحاولوا يفهموا لك اي طريقه، ما فهمتيش تيحاولوا هما يديروا شغلهم. هادشي اللي صراحة مزيان هنايا. صافي، ملي جيت للدار لقيت راسي اول مرة غنمشي للسبيطار. فيديو فرقوا المدرسة. درت لي الفيديو، باقي ما شفتوش انايا، ما باقي ما شفتوش بالحق، راه باقي خصني ندير التعبيطه نوري لهم وغادي نشاركوا معاكم. علاش؟ الفيديو ديالكم المدرسة. لا وراه كنسناو سنينه سنينه. تنشارك معكم هذا الفيديو اللي داروا لنا في المدرسة باش كيهضروا معكم بالطاليانيه، كيفاش كيشوفوا كيفاش كتهضري، وكديك الساعة يلاه والده ولدي الصغيور. كما قلت لكم البنات، هذه اول خطوة ليا كانت غتكون غتزعم نهضر وندير حاجة بوحدي. هي اللي زاد زعمتني نزيد لقدام وندير شي حوايج بوحدي. وليت ناخذ المواعيد بوحدي السبيطارات، وليت كنمشي كندي ولادي بوحدي للطبيبه. في الاول كنت كنقول لا راجلي، خصنا ناخذ الوقت اللي يكون فيه راجلي جالس، حيت ما قاداش ما كنفهمش. Non، دابا كنمشي كنتسنطح. البنات، اي وحده مشات لشي بلاد ديال الغربه، يعني من غير bien sûr الدول العربيه، خلاص حنا كنهضروا العربيه، كنهضروا يعني حنا المغاربة خلاص، ما اي لغة ما تجيناش صعيبة. مشيت، قلت لكم البنات، صافي خرجت ومشيت للدار، قلت voilà لقيت راسي مزيان. هذيك اول زعمه غادي نزعم نهضر بها الطليانيه بوحدي وهذا نتكل على راسي، ما نتكلش ديما على راجلي خصو يترجم ليا، خصو. اما انا ما كنهضرش طاليانيه مزيان البنات، حيت شحال من فيديو، شحال من commentaire لقيت يقول لي non ما كتهضريش طاليانيه مزيان، خليها lascia stare، ما تهضريش بها، ما تهضريش. Non، سمحي لي ولا سمحي لي خويا ولا سمحي لي اختي، كيفاش تتعلمتي اللغة وكيفاش تتعلمتي اللغة؟ راه ما يمكنلكش تعلمي شي لغة الا ما غلطتيش. راه باش تعلم خصك تغلط. ماشي انت جيتي لهاد البلاد déjà معلمها، ما يمكنش. من غير الا كنتي قريتيها في شي بلاد اخر وتعلمتيها، ما يمكنش. اي واحد جا هنايا ما معرفش اللغة راه جا تعلمها. بلا ما نطيحوا ببعضياتنا، يعني نطيحوا المعنويات لبعضياتنا، بالعكس نشجعوا بعضياتنا. راه بالغلط باش تقدري تتعلمي وما تحشميش بالغلط ديالك. لا، وانا ملي كنبغي نمشي شي بلاصة ولا نهضر مع شي واحد ولا نسول شي واحد، اول حاجة كنقول لهم تشاو، كنقول prima cosa، يعني اول حاجة ما كنعرفش نهضر الطليانيه. كيحاولوا يعطيوني الوقت. Bien sûr كاينين شي عنصريين ما يعطيولكش الوقت، كاينين. تلاقيتي مع شي عنصريين انتيا هنايا في ايطاليا؟ كاينين. كاينين. خاصة العيالات. العيالات كاينين العنصريين هنايا، surtout ملي كيعرفوك انا ما كنهضرش اللغة ديالهم مزيان. العنصرية فيما مشيتي صراحه، مكتوب الله حرام. هادشي اللي بغيت نوصل لكم البنات. الفكرة اللي بغيت نوصل لكم، تسنطحوا الجبهة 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 اللي غتنفعكم. هذاك الشيء اللي وليت كنستعمل دابا البنات، باش نقدر نتعلم، وراني غاده مزيانه، وليت كنفهم على شحال هادي. ما تنسيش واحد الحاجه، من كثرت ما كتسمعي، واخا ديك القضية انك كيجي واحد الوقت ما كتهضريش فيها، ديك الايامات الاولى ما كتهضريش فيها، ولكن كثرت ما كتسمعي، نهار اللي كتهضري كتلقاي راسك شي حوايج كتقوليهم انت ما عارفاش كيفاش قلتيهم، وانما راه كان déjà المخ كيستوعبهم اوتوماتيك. ما عرفتش داك الشيء ما فهمتش، بحال الدراري الصغار كيولوا كيتصنتوا كيتصنتوا، كتلقاي فاجئك بشي هضره. راه حتى حنايا نفس ال plan في البلاد. هادشي اللي صراحة نتمنى نكون فدتكم ولو هي شوية في هاد القضية ديال اللغه، شي لغة ماشي ديالنا. كنتمنى نكون فدتو هاد القضية هادي، يعني نفيدكم في هاد القضية هادي. تصنتوا البنات، والله ما تحشموش، ما تحشموش والله. الا حشمتوا عمركم ما تعلموا، ثقوا بيا غيره. الا حشمتوا عمركم ما تعلموا اللغه، ما تحشموش. حتى هما الا جاو لبلادنا المغرب ما غيهضروش مزيان المغربية وغنضحكوا عليهم، غيقولوا بغا يقولوا السلام يقولوا سلام سلام، ما يقولوش السلام يقولوا سلام. حتى حنا نفس ال plan، حتى حنا ما غنهضروش لغتهم قاده مع المده. حتى المعلمة ديالنا عنصرية سي، فسنطحوا ثم سنطحوا ثم سنطحوا.